بعض الناس مو مال احترامات. اي والله، اي والله. بعض الناس مو مال احترامات، ويراد لها العيون الوكيحة. نصحناهم لحد ما يبس الريق، وأبد ما فادت وياهم نصيحة. الله الله. بعض الناس مو مال احترامات. لا والله. ويراد لها العيون الوكيحة. اي والله. نصحناهم لحد ما يبس الريق، وأبد ما فادت وياهم نصيحة. انطيناهم قفانا ودرنا الوجوه، طعينا ظهورنا بس مستريحة. شلك بالتحبه وما يوافيك. مو بالله شلك بيه. شلك بالتحبه وما يوافيك. الوفا اهم شيء. البخور ايش نفعه ذا ما ينطي ريحه. ابدا والله. الدرب الزينه ما يحتاج تعلوم. الدرب الزينه ما يحتاج تعلوم. ايه. اللي يدفن غالي ما يتيه ضريحه. ابد. مرات الخساره تصير ربحين. نعم. لما تخسر الناس القبيحه. اي والله. مرات الخساره تصير ربحين. نعم. لما تخسر الناس القبيحه. وهو الصوت هم من عندنا مرات. اكيد. انفتح ديواننا للي يستبيحه. يا حيل. اخذنا الرايه من جفوف الذياب. اي والله. وسلمناها لجفوف النطيحه. يا حيل. اي والله. هو الصوت هم من عندنا مرات. ترهم. انفتح ديواننا للي يستبيحه. مو بالله. اخذنا الرايه من جفوف الذياب، وسلمناها لجفوف النطيحه. على سفي والله. وصار الشيخ والحجي وابو فلان الجنة باسمه نستنكف نصيحه. والله صحيح نستنكف. اي والله. هو الصوت هم من عندنا مرات. اي والله صحيح. انفتح ديواننا للي يستبيحه. اخذنا الرايه من جفوف الذياب، وسلمناها لجفوف النطيحه. وصار الشيخ والحجي وابو فلان الجنة باسمه نستنكف نصيحة. اي والله ما يسوى له خفي. نفضنا زياقنا من الصفحتين. والله. على وادم حتى عشرتهم فضيحة. اي والله. الثياب الذلة هاللبسوها تنزاح. إيه؟ بس تاريخهم ياهو اللي يزيحه. الغلط معروف شكله ما تحلي. بلا والله. وما تصح للبشر غير الصحيحة. الله الله. الغلط معروف شكله ما تحلي. نعم. وما تصح للبشر غير الصحيحة. الله الله. اللي يضم عنك حرف لا تمشي وياه. عشرتك خلها للناس الصريحة. بلا والله. الزينة تلوق بس للشارب الزين. الله الله. كفو. ويلوق البخل للناس الشحيحة. الله صحيح. الزينة تلوق بس للشارب الزين. اي والله. ويلوق البخل للناس الشحيحة. الكريم تلوق له لو يحط تمرات. والله صحيح. الكريم تلوق له. اي والله. لو يحط تمرات. إيه؟ وما تلوق العفن مية الذبيحة. والله صحيح. الكريم تلوق له. إيه. لو يحط تمرات. إيه؟ وما تلوق العفن مية الذبيحة. اي والله. بعد منا وغاد. إيه؟ نفرزن الناس. نعم. ونخاوي الصقر ونعوف الطريحة. الله. ونخاوي الصقر ونعوف الطريحة. اي والله. سلامتكم وسلامة المشاهدين. ابو محمد.